السلام زوينين وزوينات. غمض عينيك وسمعني مزيان. واش فراسك بلي دابا نيت فوق الرموش ديالك كاين واحد العالم مجهري عامر بكائنات حية. كنهضر على ديموديكس، واحد الحشرات مجهرية اللي غالبا عايشة فوجهنا كاملين بلا ما نحسو. هاد الكائنات عندها 8 ديال الرجلين صغار بزراف، وعايش وسط بصيلات الرموش والمسم. شنو كيديرو؟ كياكلوا الدهون والخلايا الميتة اللي كيفرها جلدك. والأغرب هو أنهم كيكونوا ناعسين بالنهار، ومع الليل فاش كتغمض عينيك كيبداو يتحركوا ويتزاوجوا فوق وجهك بكل حرية. ما تخافوش، فالغالب هما ضياف ظراف وجزء من التوازن البيولوجي ديال البشر، وما كيديروا حتى شي ضرر إلا كثروا بسباب نقص النظافة. سبحان الله على هذا العالم الخفي اللي هزين معانا وحنا ما جايبين لدنيا خبار. واش غتقدر تنعس مرتاح اليوم من وراء هذه المعلومة؟ وجه يعلوه دموع الفرح جاوبوني في الكومنتات. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس جرس تهلو فزويناتكم وزوانينكم بأي ونشوفكم في الفيديو الجاي.